السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في حلقة جديدة من نسولو اورانوس. هاد الحلقة هذه ولا هاد ال show هذا كنديروه باش هكا نكونوا كنجاوبوا على بعض الاسئلة اللي كيكونوا كيطرحوا بزاف. خاي حمزة، الدراري اللي كانوا كيقراو في نفس الوقت كانوا خدامين في الويب، كيفاش زعما درتي لها كنتي كتجيري بين هادشي كامل؟ شوف، اول حاجة بعدا كاينه اللي غادي نحاول انني نوصلها لك هو انه الويب ماشي بحال ملي كتكون خدام شي وظيفة ولا ملي كتكون مثلا 9 to 5، راك عارف يعني كتكون خدام من الصباح حتى العشية. الويب هو مختلف، يعني الويب ممكن انك تجي من المدرسة وتطلق الاعلان ديالك ويجيوك les commandes، والغد لي عادي يمشيو يقدو يتليفراو دوك les commandes وانت راك كتقرا. علاش؟ لانك تقدر automatiser الخدمة ديالك، حيتاش عاوتاني الويب باش كيعاونك انك تقدر تخدم معاك الناس من ديورهم، ماشي بحال ملي كتكون خدام في شي بلاصة خاصك انت تكون حاضر. يعني ممكن انني نقدر نمشي نطلق الاعلان، les commandes كيجي، ولكن راه عندي واحد البنت اللي خدامه من دارهم اللي فايقه مع 10 الصباح كتكون fermer هذوك les commandes. نقولوا مثلا service. ولكن انت كتقول للناس غيخدموا البنات اونلاين، كيفاش هاد البنت غيقدر يثيق فيها ولا يجي يخدم اي بنت؟ شوف، بالنسبة للخدمة ديال البنات اونلاين، اش غنقول لك، ماشي كتثق فيها ولا كتثق فيك. الشركة ال livraison اللي كتكون كتليفري لك مثلا داك ال produit كتصيفط لك الفلوس حتى كتليفرا la commande، عاد كتصيفطها للبنت، يعني عاد كتصيفط للبنت فلوسها. يعني انت هي اصلا كيفاش هي كتخدم؟ كتخدم هي انطلاقا من داكشي اللي تليفرا، يعني هي كتكون خدامه معاك، كتكونفيرمي ليك، كتبقى كيتصيفطوا les commandes، و une fois كتليفرا شي حاجة راه انت كتاخذ فلوسك وكتصيفط لها فلوسها في ال CH. يعني question ديال الخدمة، نرجع لك للسؤال الاول ديال كيفاش كنتي كتوفق بيناتهم، راه انت كتخلق الوقت، ماشي كتسنى انه شي حاجة تتسالي عاد ديك الساعة غادي تبدا. انت كتحاول تخلق الوقت. الا كنتي مثلا كتنعس نقولوا واحد 8 السوايع، راه ممكن تنعس واحد 6 السوايع، واحد 2 السوايع تمشي تخدم فيها تطلق فيها الاعلان، ولكن automatiser الخدمة ديالك. يعني ماشي انت اللي كتليفري، شركة livraison كتليفري ليك، ماشي انت اللي كتكونفيرمي. بنت خدامه من دارهم peut-être في مدينة واحدة اخرى كتليفري ليك، كتكونفيرمي ليك. انت شنو كدير؟ فقط كتكون مسوق، كدير الاعلان ديالك، يعني كتكون كتصايب المحتوى، كتكون كتحل فيسبوك باش انك تطلق الاعلان ديالك، وكتكون كدير هاد الامور هادو كاملين اللي هما pratiques اللي كيحتاجوا منك وقت قليل. كل ما تدربتي عليهم كل ما كيحتاجوا منك وقت قليل. حاجة واحدة اخرى اللي بغيت نوصي عليها الشباب وهو انه بزاف ديال الدراري باغيين انهم يوصلوا لواحد ال niveau في التجارة الالكترونية، ولكن راه كيكونوا ما كيديروا والو في حياتهم، يعني كيبقى يخلق الاعذار باش انه ما يخدمش. الوقت اللي غادي تخرج انك تكون كتسكرولي فيها في فيسبوك وفي تيك توك وكتكون كتضيع الوقت، راه ممكن انك تخدم فيها، ممكن انك تخدم غير ساعة في النهار وتبان لك النتيجة، وما غاتبانش لك في السيمانة الاولى، ما غاتبانش لك في 15 يوم الاولى، غادي تبان لك peut-être في شهرين، peut-être في شهر، peut-être في 3 شهور، يعني على حسب التركيز اللي كتكون كديرو. حيت ملي غتبغي تنجح في واحد المجال راه ماشي غتنجح فيه انطلاقا من انك كتخدم فيه بزاف، راه غتنجح فيه انطلاقا من انك كتكون مركز في واحد الوقت معين. الا ركزتي ساعة راك احسن من هذاك خونا اللي مشتت الانتباه ديالو واحد 10 السوايع. يعني شحال ديال الدراري اللي كيكون حاط مثلا PC بحال هكا، هو راه كيكون خدام، هو راه عند بالو راه هو خدام، ولكن هو راه داخل الفيسبوك، داخل الواتساب، داخل، هو راه كيكون 11 ساعة جالس حدا ال PC، ولكن راه ما كيدير حتى شي حاجة في داك ال PC اللي غادي تزيد به للقدام. يعني ما كيتعلم كيفاش يصايب اعلان، ما كيتعلم كيفاش انه يصاوب store، ما كيتعلم كيفاش انه يقدر يلقى اللي غيخدم معاه، ما كيتعلم حتى شي حاجة من هذا الشيء. والا ما كنتيش كدير الخدمة مركز فيها، ماشي خصك تجلس تقول انا راني خدام، لا خصك تجلس تخدم. يعني ماشي تجلس تقول انا راني خدام وحاط PC حداك، لا راه خاصك تجلس ودير شي حاجة اللي غادي ديرها. وانت راه من بين الشباب اللي راه كيخدموا les landing pages professionnels وهادشي هذا كامل، راك عارف هادشي هذا اكثر مني. راه الا ما جلستيش واحد 4 ولا 5 السوايع ركزتي على ديك landing page راه ما تكونفيرتيش لمولاها، donc ما غيعاودش يعيط لك واحد اخر انه يبغي ياخذها من عندك. وكاين الدراري اللي كيجي يخدم غير واحد السيمانة ولا يقول لك ما بانش لي الفلوس، هادشي ما فيهش الربح. شنو كتقول لهاد الدراري تا هما اللي كيخدم مده قصيرة، سيمانه، شهر؟ شوف، الولد فاش كيتزاد راه كيكون كيحبو، كيكون بعدا كما كيديروا له في الاول شوية كيحبو، شوية كيتمشى، ولكن ملي كيكون كيتمشى راه كيطيح، عاد شوية كيبدا كيكبر وكيبدا كيجري، واخا هو يعني ماشي جاو الاجرة، بدا كيحبو، عاد بدا كيتمشى، عاد بدا. كيجري، متفقين؟ يعني فاش كتجي انت يلاه كتكون في الاول يلاه بادي، راه كتكون في واحد المنطقة ديال الخوف، كتكون اصلا انت شاك في راسك، مستريسي، باقي ما تيقش في راسك بعدا. كاينه غير فوق كتبان لك النتيجة الاولانية او نقولوا المبيعه الاولانيه، ولا كان عندك service مثلا l'inscription الاولانية ولا شي حاجه. حيتاش واحد الحاجة الناس ما كيعرفوهاش، ان ال business راه فيه produit وفيه service، راه ما فيهش فقط ال produit. يعني كلشي كيقلب على ال produit ديال الشينوا بحال راه هما النجاح. حاجة غلطه في المغرب، كلشي كتلقاه يقلب على produit وين. لانه في 2016، في 2017 كان ديك الساعات اللي شرا من الانترنت عياقه، donc كلشي كيحاول يشري من الانترنت غير باش يبان. donc اي حاجة كانت غتباع ديك الساعات، ولكن ماشي بحال دابا. وكيبان لك دابا هادشي تبدل. تبدل بزاف، لانه دابا الناس ما بقاوش يشريو من الانترنت، تسماو كيشريو من الانترنت. كيشريو من الانترنت شي حاجة اللي غتفيدو، شي حاجة اللي غادي تنفعو. الا خدا شي service خصو يكون متاكد ان داك ال service غيزيد عليه واحد la valeur ajoutée او واحد القيمة اضافيه. الا شرا produit غادي خصو يكون متاكد ان داك ال produit غادي يفيدو بشي حاجه. mais الناس دابا كانوا باغيين يخدموا نفس التكنيك اللي كانت خدامه في 2016، 2017، متفقين؟ انه غادي يشد واحد ال produit اللي هو عيان وغادي يحطو وغادي يبغي يطلق ليه الاعلان. داك ال produit في 2016، 2017 كان يتباع لك، mais دابا راه خاصك تبيع شي حاجة اللي هي valeur ajoutée على داك ال client. الا ما كانت غادي تفيدو ما نبيعهاش ليه. علاش؟ حيتاش خاص ال bouche à l'oreille يخدم. يعني الا كنتي غادي تمشي تبيع واحد ال produit اللي هو ماشي efficace ولا اللي هو واحد ال produit اللي هو عيان، فكون اكيد انه هذاك ال client ما غيهضرش عليك، ولا ما هضرش عليك ما غيجيبش لك des clients وحدين اخرين، ولا ما جاوكش des clients وحدين اخرين علاش كتضيع الوقت دابا؟ حيت la plupart ديال الناس كيبيعوا باش يربحوا الكاش. لا، خاصك ماشي تبيع باش تربح الكاش، خاصك تبيع باش تربح ال client، لان داك ال client غيبقى يعطيك الكاش دائما. donc هذا هو الغلط اللي كاين. ونرجع للسؤال الاول باش نسالي، حيت عندنا الوقت محدود. نرجع للسؤال الاول ديال كيفاش نقدر نماناجي ما بين القراية وما بين الخدمه. هو انه الوقيته اللي كتجي من المدرسة خاصك تنوض تخدم. الدراري ملي كيجيو من المدرسة كيبغيو يرتاحوا، كيبغيو يلعبوا، متفقين؟ ممكن انك تحفظ، ممكن تبريباري، ممكن دير كلشي، ولكن باقي كاين الوقت ديال انا كنت كنسهر واحد شويه، يعني كنت كنسهر حتى 2، 3 الصباح. ما ننصحكش بانك تسهر، ولكن انا كنت كنسهر باش نقدر انني نوفق بيناتهم. او لا كنت ملي كنمشي للمدرسه، الوقيته اللي الناس كيتغداو فيها كنت كنجبد ال PC ولا كناخذ التليفون وكنكون كنهضر مع الناس اللي كنكون خدام معاهم ولا كنماناجيهم وهادشي هذا كامل. والدليل على هادشي، انا بزاف ديال الناس اللي كانوا قراو معايا راه كيشوفوني دائما التليفون في ودني. المهم انت كتنصح دابا الشباب اللي يلاه بادين انهم يستغلوا في النهار غير ساعة ولا ساعتين حتى يبان لهم الرباح، عاد ديك الساعة يقدروا يزيدوا. ساعة ولا ساعتين، ماشي حتى يبان لهم الرباح. كيبقى خدام وساعة ساعتين، الا كان عنده الوقت يخدم النهار كامل علاش لا؟ يعني كل واحد وكيفاش غادي ياخذ الامور. انا خديت الامور كهوايه، ما خديتهاش كحاجة اللي ضروري خصني ندخل منها شي حاجة ولا بحال هكا. مزيانه فيها l'argent de poche، لان كتكون شاب ما كتبقاش تعول على والديك يصرفوا عليك، كتكون خدام باش انك تصرف على راسك. ولكن راه ما خديتهاش انا في الاول كحاجة بحال هكاك، خديتها كهوايه، يعني l'entrepreneuriat كواحد الحاجة اللي كتكون كديرها وانت فرحان وانت كديرها. يعني ملي كتكون فايق في الصباح وكتحس براسك انك راك عندك واحد ال mission ولا عندك واحد الحاجة اللي خصك تكملها، Facebook Ads تسد خاصك تحل واحد اخر، store ما كيكونفيرتيش خاصك تمشي تبدل les landing pages ديالو، راك انت عارف هادشي هذا اكثر مني. هذا ال livraison كيكون مثلا شي produit ما تصيفاش خاصك تعرف علاش، donc غادي خصك تعيط عندك شركة livraison، هما كيعاودوا يعيطوا على ال manager، ال manager كيقلب علاش شي حاجة تانيولات، شي حاجة تريبورتات في ال service عاوتاني، علاش هذا ما دارش l'inscription ديالو، علاش الاخر ما بغاش يخلص، علاش هادي، علاش هادي. يعني كتاخذها ك mission، متفقين؟ ماشي كتاخذها بنادم كان كيلعب Free Fire و PUBG، انت كنت كتلعب ال business. Exactement، يعني ال business لعبه بحال Free Fire وال PUBG، غير في بابجي كتكون كتضيع الوقت وال business كيكون كيعطيك من بعد. ال business بحال شي دري صغير كيكبر كيولي يصرف عليك. هذا ما كان. نتمنى تكونوا استفدتوا كشباب من هذه الحصة هذه ديال Ask اورانوس اللي غنبداو نديروها مرة مره، ديال انه غادي ناخذوا واحد السؤال معين وغادي نبداو نجاوبوا عليه، ولكن غادي نحاولوا انه نطرقوا les détails فيه باش هكا نحاولوا ننصحوا الشباب اللي يلاه بادين او حتى الناس اللي كبار. لان الى الشباب بداو بداية مزيانه فراه je suis sûr انهم غادي يمشيو مزيان، والى الناس الكبار داروها الشباب، donc راه الناس الكبار اللي عندهم expérience اكثر من الشباب راه je pense يقدروا يديروها في اقل وقت. هذا ما كان. وراه ال e-commerce او التجارة الالكترونية ولا الخدمة في الويب ما عندهاش l'âge، يعني ما عندهاش واحد السن معين، ما عندهاش واحد المدينة ولا واحد الدولة معينه، ما كتحتاجش شي لغة معينه. كل ما كتحتاج هو المواظبه، تخدم كل نهار مده طويلة والنتيجة غادي تبان. هذا ما كان، تلقاو فيديو جديد.